سلام سلام الزينات، شوفوا معايا واحد ثلاثة تاع les masques يردوا لكم وجهكم كالبلارة. صدقوني غير روعة، ما تامنوش عقلكم وجهكم كيفاش غادي يولي، يقلع لكم كاع التصبغات تاع الشمس. الحاجة الاولى هنايا حكمت الخيار، حكمت نص حبه تاع الخيار، غادي نرابيها في الرقيقة باش نسيي نخرج هذيك الماء نتاعها. صح كما تشوفي هنا، بعد ما ربيتها غادي نجيب صفايه ونصفي الماء وحده، وهذيك القشور ما غاديش نقيسهم. تشوفوني اش غادي ندير بيهم. صحيح عندي المقشر الاول اللي غادي نديره، وغادي ندير ماسك تاني باش يوجد لك البشرة نتاعك ويحل لك المسامات، والماسك الثالث اللي نقلعوا به الرؤوس السوداء ويفتح لك البشرة نتاعك. كما على بالكم باللي الخيار راه يعطي نضاره للوجه، يعني surtout اللي كان استعملتوه على الهالات السوداء راه يقلع لكم كاع الهالات السوداء. الخيار يليق له يكون بارد باش يقلع لكم الهالات السوداء. صح هنا بعد ما صفيته غادي نحكم هذاك القشور اللي قلعتهم، درت لهم شوية تاع القهوة وغادي نستعملهم كمقشر. لقنا دائما نهيئوا البشرة نتاعنا الاولى نستعملوها المقشر قدام ما نستعملوا اي ماسك نديروا المقشر. صح هنا غادي نقشر وجهي بالحركات الدائريه، نديرهم على وجهي كما راكم تشوفوا هنا، كما نطبق لكم في يدي، ونخليه شوية ونغسله. صح نروحوا للماسك الثاني اللي غادي نديروه بعد ما نغسلو وجهنا. عندي هنايا هاد الوراق تاع الرند ولا اوراق الغار. صاي غادي نسيي نطحنهم، نتوما تقدروا تشروهم بودره، راهم يتباعوا بودره عند حشاشبي. هنا راهم ما طحنوليش bien mais هكاك وغادي نستعملهم، mais نتوما من احسن شروهم بودره من عند اللي يبيع الاعشاب. نضيف عليهم هنايا شوية تاع كل قسم غرف تاع حليب بودره، ونضيف عليهم شوية من هذاك عصير تاع الخيار، ونابليكيهم على وجهي ونخليهم 10 دقائق. تحسوا وجهكم باللي صاي كاع نشف عليه هذاك الخليط، نشف عليه في وجه نتاعكم. من بعد après غادي نغسلوه. وديك نص حبه تاع الخيار اش غادي ندير بها؟ قطعتها شرائح ونديرها في congélateur. كل ما نوض الصباح ولا مع العشية نديرها على عينيا، كي يكونوا عينيا منفخين ولا تكون cernés فيهم الهالات السوداء. صح هنا راني ندير في الماسك وراني نضحك البنات. هذه الجيلاتين اللي غادي نستعملها ما ننصحكمش تشروها كاع parce que غالية، شريتها 40,000، انا عند بالي 4000 وهي دير 40,000. حتى من بعد شفت في ال ticket تاع supérette باللي دير 40,000. ما علينا تقدروا تشوفوا رخيصة. استعملت غير نص هنايا، درت لها زدتها مع هذاك العصير اللي بقالي تاع الخيار ومع شوية قهوة سريعة الذوبان. صاي دوكا غادي نديرهم على bain-marie، حمام مائي، juste ما تطلق لي هذيك شوية، ونابليكيها على وجهي ونخليها تنشف هي تاني مده تاع 20 دقيقة. ما تهدروش كاع، صاي لا ما تهدروش باش تنشف لكم bien على وجهكم وتبقوا تقشروا فيها من تحت للفوق في الوجه نتاعكم. تقلع لكم كاع les points noirs، تقلع لكم هم الدنيا من وجهكم. سيوهم البنات، ما تنساوش ديروا abonner وديروا j'aime وخلوا لي les commentaires تاعكم تحت est-ce que عجبكم. سلام.